Hello guys, welcome back to my channel. النهاردة هاخدكوا سوبر ماركت في الهند وهوريكوا ازاي نعمل دوسا. طبعا انا طول الفيديو هحاول اوريكوا الحاجات اللي مش مألوفة بالنسبة لنا. واول حاجة هوريها لكم هي المخبوزات. العيش ده هما بيستعملوه في ان هما بيقطعوه زي ما انتوا شايفين كده وبيحطوا جواه كريمة مسكرة. البقسماط مش دارج قوي في الهند، بس لما بيشتروه عشان يسقوه في الشاي. دي حاجة اسمها باروتا، بتتباع جاهزة او بتتعمل في البيت. كل اللي هي محتاجاه انها تتحط في طاسة مفروش فيها زيت وبتبقى عيش على طول، طعمها تحفة. دلوقتي هوريكوا انواع الزيوت اللي الهنود بيستعملوها في الاكل. اول حاجة هتحسوها غريبة هو ان الزيت بيتباع في اكياس. انا بصراحة في الاول ما كنتش متعودة، بس دلوقتي خلاص اتعودت. بنشتري الزيت وبنفضيه في اي ازازة عندنا. ده اول زيت معانا وهو زيت عباد الشمس اللي احنا تقريبا معظمنا بنطبخ بيه في البيت. تاني زيت هو زيت الرز، معمول من الرز. مميزاته هو ان الكوليسترول اللي فيه قليل والدهون اللي فيه مفيدة وملوش طعم خالص. ده زيت الصويا، في ناس كتير بتستعمله هنا، مفيد جدا للقلب والعظم وفيه اوميجا 3. ده بالمولاين اويل مستخرج من النخل، مفيد جدا للناس اللي عندها نقص فيتامين A وبيحمي من السرطان واي امراض للمخ وكبر السن. ده الجينجلي اويل مضاد للاكسدة، مفيد للشرايين وبيوطي ضغط الدم. ده الجراوند نات اويل وهو تاني اشهر زيت بعد زيت عباد الشمس. فيه فيتامين E اللي بيخلي البشرة شكلها شباب وصحية، وكمان مضاد للاكسدة. قليل قوي لما تلاقي اكلة هندية ما فيهاش زيت جوز الهند. مفيد جدا لمرضى السكر وبيحمي الناس الكبيرة من الزهايمر، وكمان مفيد للكبد وبيدي طاقة، وساعات بينقوه لدرجة ان هو بيبقى شبه المية زي ما انتم شايفين. نيجي بقى للبن والجبنة والزبدة والزبادي. احنا كلنا متعودين على الزبادي بالشكل ده، اسمه جريك يوجرت او الزبادي اليوناني، وساعات بنشتريه ليه أطعمة زي الفراولة والخوخ والحاجات دي. بس هنا طبعا لازم تبقى مختلفة. فزي ما شفنا ان الزيت بيتباع في اكياس، كمان الزبادي بيتباع في اكياس. الهنود عادة مش بيستعملوا الزبادي، بيستعملوا حاجة اسمها كيرد. والفرق الوحيد هو ان الكيرد عبارة عن لبن متضاف ليه حمضيات زي الليمون والخل. انا بصراحة دقت الاتنين ومتعودة على الاتنين زي بعض بالظبط. الجبن مش منتشرة خالص في الهند ومش من الحاجات اللي الهنود بيستعملوها كل يوم، واكتر جبنة منتشرة عندهم هي الجبنة السبريد. انا بصراحة مش بشتريها وبشتري دي. هي عبارة عن تشيز سلايسز، يعني شرايح من الجبنة، وبتبقى مفيدة جدا ان بتتحط على سندوتشات او بتتحط على البرجر، وطعمها كمان حلو قوي. تاني حاجة هي الجبنة اللافاش كري اللي احنا كلنا عارفينها، بس هنا اسمها لافين كاو، وبرضو نفس الطعم اللي عندنا بالظبط. وتالت جبنة ممكن اشتريها برضو هي الجبنة الشيدر، وطعمها حلو قوي، بس بتيجي قطع زي كده ولازم اقطعها بالسكينة. هوريكم حاجة بحبها جدا دلوقتي وهي عجينة الدوسة، زي الباروتا اللي انا وريتها لكم في الاول، بس العجينة بتاعتها بتبقى سايلة. بنحطها في طاسة فيها زيت، وانا كده كده هشتريها دلوقتي، ولما اروح هعملها لكم. لو استنيتوا لاخر الفيديو هتشوفوها وهي بتتعمل. طبعا الكياس خلاص ما بقتش غريبة علينا، زي ما الزبادي والزيت بيتباع في اكياس، كمان اللبن بيتباع في اكياس. طبعا في علب لبن بس مش المنتشرة، المنتشر هو الكياس، ولما بنروح برضو بنفضيه في ازازة او بنخلصه على طول. ده اختراع هندي بديل للجبنة، بس بصراحة طعمه مش حلو خالص. اسمه بانير، وده اما بيتاكل عبارة عن مكعبات بتحط عليها بهارات وبتتاكل على طول، او بيتعمل طاجن زي اللي انتوا شايفينه قدامكم ده. بس في الحالتين بصراحة مش حلو خالص ومش بيسيح خالص زي الجبنة. نيجي لأكتر حاجة حلوة في الدنيا وهي تلاجة الآيس كريم. طبعا انا كالعادة هركز لكم على الأطعمة اللي مش مألوفة بالنسبة لنا. ده طعم المانجا الألفونسو، ودي مانجا مسكرة جدا عكس تماما المانجا اللي انا وريتها لكم في اول فيديو على الشانل. ده ايس كريم كاجو بالعنب، ودي برضو من الأطعمة اللي هم بيحبوها قوي، ما اعتقدش ان هي موجودة عندنا اصلا. ده ايس كريم تين،
بس الايس كريم ده غالي لان التين مش منتشر في الهند. وده ايس كريم راش بوج، ودي حلوة زي الزلابية كده عندنا، حلوة هندية. ده ايس كريم كلنا عارفينه، كريمة باللوز. وده ايس كريم عادي جدا توتي فروتي اللي بيبقى فيه قطع الكاندي. في ايس كريم تاني برضو بحبه قوي، هو ايس كريم الكريم كراميل وايس كريم الباتر سكوتش، طعمه تحفة. اعتقد ده موجود عندنا عادي، بس ايس كريم الكريم كراميل ده كان بالنسبة لي جديد وطعم مختلف، وبيبقى جواه كمان مكسرات. ده ايس كريم تين زي اللي وريته في الاول بس من غير سكر خالص، وبيبقى دايت. ده برضو من الحاجات المنتشرة في الهند. نيجي بقى لتلاجة المشروبات. لازم نفتكر دايما ان الهنود بيعشقوا جوز الهند، بيحبوا اي حاجة بتتعمل من جوز الهند. من ضمنها هي مية جوز الهند. لما بنفتح جوز الهند من جوه وبنلاقي مية اسمها تندر واتر، هما بيشربوها على طول من الجوز الهند، او ساعات بيحطوها في علب زي كده. نيجي بقى لأحلى اختراع هندي في الحياة، وهو thumbs up. thumbs up هو عبارة عن زي الكوكاكولا والبيبسي، هو اكتشلي من شركة كوكاكولا، بس مش كوكاكولا هي اللي عاملاه، في حد هندي عمله الأول وبعد كده شركة كوكاكولا اشتريته. أنا بصراحة بطلت اشتري بيبسي وبطلت اشتري كوكاكولا لأن thumbs up أحلى بكتير وفيها صودا أكتر. من الحاجات اللي عليها إقبال هنا هي مشروبات الشعير أو النون الكحوليك بير. طبعا بتيجي في أطعمة كتير قوي، بس الطعم اللي استوقفني وقلت لازم اوريهولكوا هو مشروب الشعير بالجنزبيل. من الحاجات اللي حبيتها قوي في الهند هي الدراي فيش او السمك الناشف. هما بيجيبوا سمك ويجففوه، سواء سمك عادي او سمك القرش. ايوه سمك القرش. وكمان البرونز اللي هي الجمبري. في ناس بتاكله كمخلل، وفي ناس بتاكله في الاكل العادي، بس لو هيتاكل عادي بيبقى حادق جدا فما ينفعش يتاكل على طول، لازم يتنقع على الاقل في المية لمدة 3 ساعات. ده اكتر مشروب الاطفال الهنود بيحبوه، بيشربوه قبل ما يروحوا المدرسة. حاجة كده زي النسكويك عندنا، لكن بدل طعم الشوكولاتة بيبقى طعمه بسكوت شوية. بيبقى فيه حاجات مغذية للصحة وبتساعد على النمو، والأطفال والكبار اكتشلي كلهم بيحبوه، حتى بالذات الناس اللي بتحب تروح الجيم وكده. نيجي لأكتر حاجة المصريين والهنود بيحبوها وهي الشاي. أكتر ماركة بحبها في الهند هي أورجانيك إنديا، فلو في حد جاي من الهند وعايزين تقولوله هاتلنا شاي قولوله على أورجانيك إنديا. ده شاي برجموت أخضر بالرمان، وده شاي برجموت، وده شاي ليمون بالبرجموت، وده شاي مسلة. شاي المسلة ده حكايته حكاية، هو خليط من اليانسون والهيل الأخضر والقرنفل والشمر والقرفة والفلفل الأسمر وجوزة الطيب. طبعا في ماركات تانية وأنواع تانية من الشاي بتستخدم أكتر في العلاج، زي مثلا الصداع أو الأرق. مش عارفة ليه ومش لاقية أي مبرر، النسكافيه غالي جدا في الهند، مش عارفة بيستوردوه ولا ايه مشكلتهم، بس أنا لقيت اختراع بديل للنسكافيه اسمه كونتيننتال. هي الماركة اللي أنا بوريها لكم دي، طعمها خطير وفيها كذا فليفر وطعمها تحفة. ده نوع قهوة تاني بحبه قوي برضو اسمه اي دي، بيبقى سايل مش بودرة، فممكن يتعمل قهوة سخنة أو قهوة باردة. والنسكافيه برضو عاملين معلبات زي معلبات العصير، بيبقى جواها قهوة ساقعة، وانا بحبها جدا بصراحة. كده احنا خلصنا جولة السوبر ماركت. ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب، وسيبولي في الكومنتس حابين تشوفوا ايه عن الهند المرة اللي جاية. زي ما وعدتكم في اول الفيديو اني هوريكم طريقة عمل الدوسة. انا روحت خلاص وهوريكم ازاي بتتعمل. بنجيب نقطة زيت وبنفرشها في الطاسة، وبعد كده بنجيب بصلة وبرضو بنفرشها في الطاسة عشان تدي طعم حلو. ده شكل وقوام عجينة الدوسة. هنحطه في الطاسة زي كده، وبعدين نفضل نفرده لحد ما يبقى طبقة رفيعة جدا. وأول ما بنفرده تماما ويبتدي يسخن ويطلع دخان، ساعتها بنقلبه على الناحية التانية، بنستنى حوالي دقيقة وخلاص بيبقى جاهز. ما تنسوش تسيبوا كومنت حابين تشوفوا ايه المرة الجاية، وما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب. باي باي.